هاي جايز حبايبي، شارككم ألف رجعت لكم جديد. الفيديو هو عن اليوم راح اليوم فيديو هو عن مثل ما انتم شايفين. طيب اليوم التحدي هو لا تختار الصندوق الغلط، يعني مثل أكلات طيبة، مثل في أكلات طيبة في أكلات ما طيبة، مثل البصل، مثل الثوم، مثل الليمونة، مثل البندورة، مثل الله أعلم شو. وخلينا نبلش بالتحدي. لا أول لايك والاشتراك، وخلينا نبلش بالتحدي. ليتس جو حط لايك. يلا خلينا نبلش بالتحدي. بدي شي بالبوكس ويلا خلينا نبلش. ان شاء الله يطلع لي شي كويس ادعولي ويلا ان شاء الله. طيب في فيلم سكسي هاخذ هاد. لا خلص هاد واحد اثنين ثلاثة. اوكي خيار. طيب ياي اوكي لنشوف هذا الصندوق بوكس. اوكي الحمد لله ما طلع لي بصل، الحمد لله مثل ما توقعت انه حيطلع لي بصل. اوكي خيارة معلش مسكين راح اكله. خلينا هلا انتقل. طيب خلينا ننتقل هلا الجولة واللي بعدها. ليتس جو بايبي. انا بنصحكم بالخيار انه تاكلوا خيار كتير كويس للدايت وكتير كزون. هذا من عنا بالحديقة. ويا خلينا هلا نكمل الجولة الثانية. ليتس جو حبايبي. بدي اقول كمان انه هلا حننتقل للجولة واللي بعدها. ليتس جو. وهلا انتقلنا خلصنا يا هلا يا بدي هلا نقي صندوق معي. هلا حختار هاي. طيب واحد اثنين ثلاثة. اوكي اوكي كل ما بيطلع لي بهذا بالبوكس بيطلع لي كل شيء كويس. هذا مثل ما عرفت انه هاي حد يعني ما راح اخذه. تفضلي شوكولا. طيب بنصحكم ما تاكلوا كثير شوكولا لانه بتسمن مثل ما بتعرفوا. بس يا بس هلا انا لاني بدي اكل حبايبي. هاي كثير فيها سكر شوكولا وبتزيد الوزن، مشان هيك بنصحكم انه لا تاكلوا كثير منها. انا هلا ما باكل كثير من الشوكولاته، بس شوي صغيره. بس هلا رح ناكل بس شوي. يعني بدي لاقي افتح في حبايبي فتحت هيك. اوكي بالبندق راح اخذ قطعة صغيرة هيك. وهلا عم ننتقل للجولة اللي بعدها. ليتس جو. هلا انتقلنا للجولة الثالثة. هلا رح اختار البوكس وعين سواي رح اخذ هاد كثير خايف. لا هذا عم انا بدي شي هون. لا هذا واحد. اوكي ليمونة مانا كويسة. بدنا نشوف هون شو طلع. توم ما بحبه. انا ما بحبه يعني ماما اذا حطيتوه بالاكل انا ما باكل اكل. خلص باكل غير شي. ما بحب الثوم نهائيا. مشان لكم ماما بتقول كثير نافع، بس انا ما نهائيا ما بحبه لا الثوم ولا البصل. هلا حناكل ليمونة ألف عليكم يا حبايبي. هلا رح نقطع. اوكي ما عملنا هيك نقطع. اوكي قطعتها. او ماي جاد رح اخذ هاي. اوكي حامضة ما بدي. اوكي حامضة كتير. هلا ننتقل للجولة اللي بعدها. ليتس جو.
خليت الليمون مع عدد كل يزبطني. طيب وهلا راح نختار بوكس. لا جولة رابعة. جولة رابعة. أنا بسوي هاي كيف مسكسي. ياخذها لا ياخذ هذا. بلكي هذا فاضي ما في شيء يمكن. ما بتعرفي. واحد اثنين ثلاثة. اوه جبنة لكها. اوكي جبنة الحمد لله الحمد لله جبنة. تخيلي أنا بحب الجبنة. ناي بس بحب هاي أكتر من الجبنة. طيب هاي ما صحي بس هاي صحي. يعني هاي رح ناكلها. يس جايز. هلا معلش. اوكي بسم الله. هاي الجبنة. اوكي. رح نجربها اليوم بالليمون. حط عليها ليمون. اوكي. حامض صحي. أباكي تطلع طيبة. هنلفها هلا نفس الخبزة. اوكي جايز. حطها نفس الخبزة. هلا لازم نلفها يعني لفتي. اوكي. يلا. اوكي. هي حامض بس ما طيبة. لا تجربوها. ما طيبة مع الجبنة. اوكي. اوكي خلينا هلا انتقل للجولة اللي بعدها. ليتس جو. بس لا هاي اخر جولة وخلينا نبلش. يلا. اخذ هاي. لا هاي اخذ هذا. يعني هذا راح يكون في شغلة كويسة. اخذ هذا. اوه اوكي كتير طيب. يكون هذا حلال. اوكي شوكولاتة كمان صحيح بس هاي مرة راح اخذ هذا. اخذ بنتين شوفوهم. اوكي هاي كانت اخر جولة. طيب هاي كانت اخر جولة. هلا بدينا الفيديو. هيك كان الفيديو اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم. حبيتوا لا تنسوا اللايك والاشتراك. بحبكم. باي. اشتركوا بالقناة. اشتركوا. بحبكم. باي.